سلام سلام 大家好، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. انا ساره، جزائرية عايشه في الصين، وهذه قناتي. مرحبا بكم عندي. ما تنساوش ديروا لي abonner وتبعوني في الانستغرام. صباح الخير عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. شوفوا الحالة كيف راهي هنا، شوفوا راه البرد يقصب، بصح قلت نفيلميكم الحاله. شوفوا الثلج، جبال جبال. dernièrement يومين هذو اللي فاتوا، ماشي البارح، لوت البارح طاح الثلج بزاف حتى قطع الطريق وكاع، وبعد غلقوا الطريق، mais دروك c'est bon، نقاو الحاله، لايمو هكا de côté. هنايا ديروا في بالكم من دروك، parce que tellement البرد بزاف ما يذوبش، دوك ما يذوبش، يقعد هكا دروك من دوك حتى نقولوا la fin تاع فيفريي ولا هكاك باه يبدا يذوب الثلج والجليد وكاع، parce que كاين la glace في شي بلايص اللي فيهم par exemple ما يقطر ولا هذاك القطرة قطرة قطرة عند قطرة يتجمدوا ويتلايموا ويديروا هكا كيما جبل هكا تحت ثلج هكا هابط حتى la fin تاع février début تاع مارس هكا باش يبداو هذوك يذوبوا. المهم انا راني رايحة نمشي، الطاكسيه تاني نمشي، والطاكسيه تيصونو شغل هنا الطاكسي كيفوت يصوني عليك زعما est-ce que خصك طاكسي ولا لا لا. وانا راني باغية نمشي parce que dernièrement ما قلت لكمش، نهار اللي رحت نفوت على الحساسية تاعي قالت لي ديري sport. كنت ندير sport في الدار، mais اليوم ما درتش vu que راني خارجه. هيا قلت نمشي، ماشي بعيدة اصلا، ماشي بعيدة بزاف. راني رايحة نشوف هذوك الديكور تاع العام جديد، وثاني نقضي ان شاء الله. خاصني قضيان مع العام الجديد، دوك كلشي يتبلع القضيان تقريبا. مهم ما يوليش كاين بزاف et tout، parce que الناس كامل يقضوا، parce que 15 يوم. اني نشوف الطريق مليح مبلعه، لازم نفوت منا، اصبروا. Parce que 15 يوم ما يخدموش، 15 يوم يكونوا حابسين قاعدين غير في الدار يتلايموا العائلات، الجمايع et tout. 15 يوم كلش حابس، يمشوا غير الحوانيت اللي par exemple يبيعوا الماكلة، حاجة nécessaire، mais كاع حاجة واحدة اخرى ما كاش. في العام الجديد كلش مبلع، وخاصة هما هنايا شغل اللي يخدموا généralement يكونوا جايين من بلاصة واحدة اخرى يخدموا نقولوا بعيد على دارهم، تما في العام الجديد لازم كامل يرجعوا ماشي لازم، mais تقريبا كامل يرجعوا لديارهم، غير اللي الله غالب ما قدرش ما كاش كيفاه اللي ما يرجعش. ان شاء الله نوريكم ثاني كي يكون العام الجديد، نوريكم ثاني كيفاه البلاد تولي مبلعه، mais vraiment كلشي مبلع. دوك مازال الحال، مازال شوية، pourtant مازال شحال مازال له العام الجديد، مازال له 12 يوم، مازال له 12 يوم، mais بداو شوية يبلعوا بداو. نوريكم هنايا الديكور تاع ذاك اليوم اللي درتو لكم live وكان يبان flou، قلتوا لي راه يبان flou، نوريه لكم كيفاش كملوه. ونروح supermarché هذاك اللي بحذاه، هذاك اللي راه مكتوب هنا فيه هذيك الكتبة الفوق، هذا كامل من فما نقضي انا. مداري نوريكم اللي مداري تشوفوا معايا ال live، مداري نوريكم هنايا كيما كانوا يديروا sport يرقصوا هنايا وكاع كيما كنت ندير ال live في الصيف كي كان شوية دفا. دوك يقولوا لي ما زدتي تكاميري ما ظهرتيش، ثاني كاميري من برا ماشي كاميري الداخل، شغل برا normal. Mais صح شغل j'ai décidé باللي ما نزيدش نكاميري داخل الادارات، داخل les supermarchés تقريبا ماشي كامل. كي نصيب الغفلة هكا ماشي directement هكا راني نفيلمي، راني نفيلمي، non، ما نزيدش نفيلمي هكا parce que ما يبغوش. شوفوا صح، شوفوا الثلج ما طاحش ما طاحش ما طاحش، كي قرب العام جديد وداروا الزواقات طاح الثلج. يا البرد البرد البرد، راني دايرة les gants، راني دايرة les gants، mais البرد oups كلش احمر، كلش يتزوق احمر في العام الجديد. عام سنة قال لك عام الطور وسنة. هذه الولاية هاي ليكم، شوفوا كيفاش راهم مزوقين بحذاها. هذا الورد artificiel، في الصيف يديروه تاع صح، mais دوك دايرين ال artificiel. الشجر هذو القلوبه يشعلوا في الليل كامل، هذو يشعلوا في الليل ويقعد نقول لكم ورا العام الجديد واقيل واحد. واحد 2 mois ولا 3 mois هما كلش شاعل، شغل تحسي باللي كاين حاجه، كاين شغل كي تشوفي كي تمشوا في الليل وتلقوا كلش مشعول تعرفوا بلي كاين حاجه، ماشي غير هكا وخلاص. اسمنا بويا طاكسي يحبس لك بلا ما تقولي له انا مانيش نريش لكم، non، parce que راه البرد بزاف، شغل ما كاش اللي يمشي هكا على رجليه وانا نمشي نجيهم شغل خصني طاكسي. استناو نشوفوا هادو منا ومن بعد نروحوا، parce que اناني رايحة منا لل supermarché، صافي نشوفوا منا d'abord ومن بعد نروحوا هكا. قلت لكم هذيك يدخلوا فيها ولا ما قلت لكمش؟ كنت عارفتها نهار اللي شفتهم يشوفوا داروها دخله، لكن نروح نوريكم. يبدا الضو شاعل. نهار اللي كانت ماما هنايا داروا عفسه كيما هكا، بصح داروها tunnel، دخلنا انا وماما تصورنا فيها. ماما تلاقت مع العام الجديد هنايا، اجواء هايلة هايلة. هذه ثانية غير باش يصوروا معاها، mais انايا شكون يصورني دروك؟ كي كان راجلي هنايا علامة وانا نظلي نخطي عليه ونقول له كاع ماكش معاوني، كاع ماكش منا، تقول راني وحدي. mais كي راح حسيت هذه زعما باش يتصوروا تاع العام الجديد، déjà هذه واقيلا باغي تصور بناتها. بصح هذه كون داروها هنايا كشغل ثلاث بيبان يدخلوا منهم الناس. قولي لي انت جيتي تعلميهم كيفاش يزوقوا بلادهم ولا؟ ها راه الطورو، انا حسبتهم غزالات نهار اللي كنت نشوف، بصح هذا كاع ما داروهش سمين، ماهوش طورو، طورو تاعهم وداير الريجيم. هذو كامل في الليل يشعلوا. باذن الله. شوفوا كي نروح عند عجوزتي، parce que راني معوله اليومين قبل العام الجديد نروح نقعد عند عجوزتي تحت في دار عجوزتي، نقعد عندهم 3 ايام ولا 4 ايام حتى يفوت العام، وغدوه من ذاك وغدوه من ذاك. وقيل كي نكون فماك نخلي لهم صدام ونجي مورا، نجي حشيه هكا كي تظلم الحالة يشعلوا، ونوريكم كيفاش يبانوا ثاني. كاين بلاصة واحدة اخرى ثاني يزوقوا فيها، بالك نروح ليها parce que جاية بعيدة عليا، لازم نركب في التاكسي وكاع. كيما هذه جيت نمشي normal، بصح هذيك لازم نركب في التاكسي. ندخلوا هنايا، هذا علاه داروها هكا زعما ما فهمتش، زعما ما فهمتش. هاكي يدخلوا الداخل، هام دخلوا الداخل وكاين الضو تصوروا، واش تاي الفايدة؟ الله العظيم. بصح تبان شابه، normalement تبان شابه. يا الزليت، شوفوا شوفوا الزليت، شوفوا قريب طحت وانا نشوف في السما. شوفوا هذا la glace، شوفوا la glace، la glace، la glace راه في الارض ماشي يبان مليح. هذا ذاك تاع بيكان تاعهم يسموه جوجا. رحنا ليه حنايا كي كنت عروسه، رحنا للبيكان زعما voyage de noces، ومن بعد رحنا للطاليين. بصح ماشي شباب، هايل هايل من الداخل، هايل من الداخل. هذا تاع بيكان، القصر الملكي. هما عندهم امبراطور، ما عندهمش مالك تاع الامبراطور، وفيه سبع احياء، كل حي عنده نقولوا كيف نقولوا مراقد هكا وين يرقدوا الناس، والكوزينه وين يطيبوا، شغل حي جاي حي complet، ديار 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 ديار. من بعد يجي باب شغل يفرق بيناتهم، يجي باب يفرق بيناتهم، وكامل يتشابهوا، كامل دايرين كيما هكا، هذا البنيان هكا داير هكا. وكل حي تاع كاين تاع الخدم، وكاين تاع النساء تاع الامبراطور، وكاين تاع الامبراطور، كاين تاع المكتبة تاعو، كاين تاع المهم السبعة راني حاسيه قالهم لي هذاك الوقت، mais كاين تاع الاجتماعات، كاين تاع المعبد. المهم سبعة، هما 7 احياء وسبع بيبان يفرقوا بيناتهم. شغل تدخل من الباب الاول تلقى هكا، بعد تلقى الحي الاول، بعد تلقى باب تخرج الحي الزوج، وكي تدخل منا تخرج حتى مورا الباب السابع تخرج في حي واحد اخر، كاع ما تقدرش تدخل وتعاود تخرج من نفس البلاصة. المهم بزاف شباب، بزاف هايل وكبير بزاف بزاف. داي تقريبا داي مدينة كاملة، غير هذا القصر به بالبحيره تاعو، عنده كاين واحد البحيرة كبيرة شغل دايرة به. نقولوا جاي القصر جاي هكا هنايا، وبحيره هكا، بحيرات دايرين به. داي تقريبا مدينة كاملة دايها غير هذاك القصر. هذه هي، هذا على جوجل. وهنايا هذا غير زواق تاع العام الجديد تاع 2021. هذه جابت وليدها باش تصوروا. وهذه هنايا داروا المحارق، parce que في العام الجديد يقتلونا بالمحارق، المحارق يقتلونا بالمحارق. وان شاء الله نفيلمي لكم، ان شاء الله نفيلمي لكم، نعيشكم الاجواء. مع انه انا ما نحتفلش باي طورو. هذا راه يبان طورو هنايا. You out you care for your phone، قال لي ردي بالك على تليفونك parce que دروك يختلطوا بزاف الناس، قادر يسرقوا لي تليفون. دائما راجلي يحذرني، يقول لي عسي ولي على وليدي، ويقول لي عسي تليفونك، ويقول لي ما تهدريش مع اللي جا، parce que هو عارف خير مني. هذا ثاني، هذا الفانوس شغل جاي كيما الفانوس. هذا ثاني جاي spécial للعام الجديد، في العام الجديد يعلقوهم بزاف. اي اي قلبي مجروح كيف يقولوا، غارق في حكاية. اي اي كنت نسمع فيها صباح. هاوليكم زعما الطورو، بصح هو يبان لي جدي، انا مازال ما باليش طورو كاع جدي واقيلا. شوفوا هنايا بغيت نوري لكم هذا، شوفوا تاع ال sport و électrique. Normalement tu payes باش تلعب هنايا. شوفوا كي تلعب هكا هنايا تشوف روحك شحال لعبت، وهذه كيف كيف، وهذه اي الزليج. شوفوا الزليج اللي راه في الارض، الزليج راني نمشي وعسى روحي. وهذو فان كيف كيف شغل هكا، وتشوفوا هنايا y a beaucoup plus اللي يلعبوها هذه، يبداو دايرين la chaîne عليها، ماشي دروك في الشتاء، في الصيف. Voilà. وهنايا كاين jeu مش عارفه هذه الدامه تاعهم، ما نعرف لهاش هذه. هذه الاخر شطرنج، parce que شفت هذه ما هذه تعني ما يعني حصان، شطرنج فيها الحصان، شطرنج هذه. وهنايا ال bicycle. بصح موراك تا وانت تعرف شحال درت. هنايا كاين هذه تاع الظهر، المهم هاهم بزاف هنايا، هاهم بزاف. وهذه je sais pas تاعش، هذه غير حديده هكا. هذه يوقفوا هنايا والدور. Voilà تيت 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 تيت. وهذه كيما البيسيكلات ثاني، mais تبوسي برجلي، المهم راكم عارفينهم. هذا ال champ هنايا تاع sport. هنايا كانوا غير هذا البلاصة غير يجوز زعما فيها، يا اما يحطوا كاين اللي يبيعوا ودراري يلعبوا هكا وكاع، ويبيعوا les jouets وكاع، وداروا لها هنايا champ de sport مليحة زعما. المهم راني داخله supermarché، ما شكيتش نصور، ندخل نقضي وناكل، ناكل في الفوق quatrième étage. مانيش sûre بلي ناكل، الا كليت راني نوريكم، الا كليت راني نوريكم. شوفوا مع العام الجديد كامل يشرو هذو المكسرات. هذا التمر الصيني يعيطولو. Pistache، اللوز، ماكاداميا. الزبيب، الحلوى، كامل الناس مع العام الجديد تلقاو هكا هذو العفايس. شوفوا هذو تاع برا محطوطين les supermarchés، المهم partout تلقاو هذو مع العام الجديد. انا ما على باليش est-ce que انا نشري ولا عجوزتي تشري وتقسم معايا. في بالي عجوزتي تشري parce que عجوزتي من الدار الكبيرة يشرو بزاف، وانا غير انا وصدام ندي من عند عجوزتي وخلاص. هذو تاع المعبد، تاع المعبد تاعهم، الشماع، الشماع الطوال القصار، الفانوسات. هذا عنبر، هذا العنبر. في العام الجديد كامل يديروا زعما هذيك الحياة تاعهم، العبادة تاعهم. 欢迎选购。屋内批发 هذا فان عنبر. 欢迎选购。屋内批发五字对联，欢迎选 فواكه مجففة. 批发。 البرد راه يديا جمدو الحلوة. خلي انا نجي مع شيخي ولا مع عجوزتي وقيل ونشرو، باه نشري الحية اللي نبغيها وهما يشرو شغل quantité كبيرة وندي انا من عندهم. المهم هما يحوسوا زعما يشرو الحاجة اللي نبغيها انايا، ما يعرفوش هما انا شنو نبغي، تما لازم نجي معاهم. هادو فواكه مجففة كاع الانواع، لازم نجي معاهم ونشري الحاجة اللي نبغيهم. بعدا هما شغل عارفين صوالحهم كامل ياكلوهم، mais انا ما يعرفونيش شا ناكل شا ما ناكلش، تما لازم نجي معاهم. شوفوا الوراقي تاع العام الجديد تاعهم، يديا صايعيت خلاص راني رافده. هادو كامل يلصقوهم في العام الجديد، لازم كامل يبدلوا كل عام يديروا جدد. اللي يتلصقوا في الباب، اللي يتلصقوا في البيليات، اللي يتلصقوا في الحيطان، مهم كامل. وهاو الطورو زعما العام تاع الطورو كامل لازم يلصقوا، هذوك اللي يتلصقوا في البيليات et tout يجوا طوال هكا، راكم شايفينهم كيما مداري ندير les vidéos تلقاهم معلقين ويقعدوا عام كامل معلقين. كم تشوفوا الغاشي، كم تشوفوا الغاشي، parce que كامل يرجعوا لديارهم، كامل يرجعوا لديارهم. شوفوا شوفوا ال mouvement. داري ماشي هكا الغاشي بزاف. راني جيت اليوم ناكل هذه ثاني، هذه la sauce قبل ما نخلطها راني دايرة فيها كاوكاو، سكر، قزبر، بصل اخضر مقطع، هذه طحينيه ندير فيها شوية خل ابيض، وهذا مكان. هاي la sauce تاعي، وهاي الماكلة هنايا تدور، ونرفد دروك واش نحب. ماكله تدور كاع هكا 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 هكا، وال restaurant هارا. المهم كامل هادو الدور هذا ال circuit هكا، دور كامل ال circuit وتعاود ترجع هنايا. وانا كي تفوت هنايا عليا نخير شاني باغية ناكل، لاني مريتها لكم من قبل فيديو نهار اللي عرضتني عجوزتي كلينا هاد الماكلة هكا. انا دوك برك جيت باش ناكل ونعاود نخرج نكمل قضياني. هذه ندي منها وحده، هذه دايرة كيما سباغيتي وهي مصنوعة بالبطاطا، هذه نخليها انا لمن بعد. وهذو على حساب هذو المطارق، واحد الخطرة درت ال live وقلت لهم بالمطارق هكا، قالوا لي كيفاه يعرفوا شحال prix، قلت لهم تاكلوا من بعد تخلصوا. المطارق هذو كل مطرق شحال prix تاعو، هما يشوفوك شحال رفدتي من مطارق، على حساب المطارق يحسبوا لك ال prix، فهمتوا؟ دوك انا نخير هنايا. هذا توفو، هذا توفو مصنوع بالحليب تاع السوجه، ناكل انا هذا توفو. مهم كاين بزاف، دوك نرفد كاع شا نحتاج. هذا مكان وبعد ناكل وخلاص. هيا الى الملتقى. ونوريكم هنايا شا اخترت. اخترت سلطة نطيبها، تعلمت كيما هما. الكرنب هذا، هذيك سباغيتي اللي قلت لكم عليها، وهذه citrouille، الله اعلم citrouille ماشي بطاطا حلوة، كاني نشوف فيها مكوره. قزبر، ندي قزبر parce que يعطي بنه هايلة، parce que انا نديرها كيما la soupe. ها قزبر نحطو حتى مع التالي ماشي ضروك. راني نلايم هنايا في الحشيش تاعي. Autre chose راني نستنى واحد البيض يجي صغير. Champignons، دوك ندي champignons، هذا شامبينيون نحطو ضروك. هاوليكم السلق، هاوليكم السلق، نحطو ضروك parce que راني حاطط ناكلو. وهاوليكم البيض تاع السمان اللي قلت لكم راني نستناه فيه، مانيش عارفه من بعد الا بغيت نزيد كي تعاود الدور تعاود ترجع ليا نعاود ندي وخلاص. حشيشه البحر هاي جاية دوك تلحق نديها parce que مانيش باغية يفوتوني. نرفد كامل ومن بعد نطيبهم وناكل. هاي وحده، هذه sépia. Bon، انا كل ما نجي هنا ندير sépia parce que باش دير لي البنه تاع هذه sépia وال crevettes مازال ما فاتتش. بعدين ندي هذا السفنج نكمل به. Ça y est، c'est bon، بزاف بزاف. اي جاو ليا قالوا لي الا ما تعرفيش تاكلي بهذو مطارق نعطوك مغرف وفرشيطه. قلت لهم non، ما كان له، نعرف. دروك راهم حالين وكامل الناس راهم يشرو، mais après نوريكم كيف يبلعوا. هذا صار له كيما شغل تاع fast food. كاش نهار نجيبكم نصور لكم هنا street food تاع China، زريعه. المهم كل خطره نوريكم شوية. اي مغيرتني انا بطاطا حلوه. هذو اللي راهم الدخان يطلع عندهم كامل يحمروا بطاطا حلوة على الجمر، كيفاه تجي واحد البنه. عجوزتي مداري تجيب لي، بصح عندها بزاف ما جابتليش. نقول لها شفتها تتباع غير جيبي لي، شفتها ما كلا تقولي لي ما كاينش. اديداس والنايك ويديروهم حد بعضاهم. نحط لكم فيديو ان شاء الله يعجبكم. هذا ما كان، هيا تهلاو في رواحكم، سلامه، نتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله، bye bye.